اليوم سنكرم بفضل هذه الملاعب. كذلك بعد تكريم حيوي طيب كذلك. هادو اللاعبين قدامى تما مدوا الفريق الوطني، مدوا الفرق تاعهم، مدوا الجزائر. انا نظن ما تخيبهمش، c'est-à-dire غير au moins دير له غير تكريم، دير له غير un cadeau كيما هكا تكبر فيه وما ينساوهمش. خاطش علاش مدوا الفريق وراهم يزيدوا يدعموا هاد، راهم يعاونوا هاد les jeunes، راهم يعاونوا هاد الصغار هادو اللي جايين كيما يقول لك الكره هذه. انا نظن حاجة مليحة وبارك الله فيهم. ولكن les anciens la plupart كاع يعانيو، وكان يعانيو اكثر من واحد اخرين. donc نخيروهم les adhérents تاعنا، نسقسوهم ونخيروا un joueur par région. هذا العام غلام حسن من الجنوب، سيد احمد الزروقي هنا من الغرب، من الشرق صالحي العياشي تاع l'Entente، ومن العاصمة برام عميروش. برام عميروش c'est une légende.